هضره زوج، علاش تبون واش دار لك؟ علاش الجزائر واش مدت لك؟ ارواح تسمع مالا. باسم من أودع السر في الأقلام وجعل الكلمة أمانة تنوء بحملها الجبال. بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على المبعوث بالحق فيصلا وبالعدل منهجا، من ساغ من رحم الصحراء أمة تقود الوكب بالنور واليقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الأطهار الميامين. أما بعد، يا من تنشدون الحقيقة في زمن الزيف وتبحثون عن السيادة فكر في وكب الصخر، نحن لا نسرد لكم حكاية، بل نفتح معكم بابا للتاريخ ونرمم صرحا من المجد كاد أن ينسى. اليوم تلتقي الإرادة بالرؤية لنخط معا فيصلا جديدا من فصول العز والبناء، فأعروني قلوبا قبل أسماع، فما جئنا لنملأ الفراغ بل جئنا لنصنع الأثر. يا ناس، اليوم جيت نهضر بقلبي مفتوح، موش باش نبرر موقفي ولا موش باش نستأذن من أحد، جيت باش نقول الحق، والحق عندي لا يحتاج لا بنكا ولا فيلا ولا منصبا. جيت نجاوب الناس اللي كلاوني، واش دار لك تبون؟ علاش راك واقف معاه؟ واش مدت لك الجزائر باش راك تدافع عليها بهذه الشراسة؟ انا اتخذت قرار باش نوقف مع بلادي بالحفا، انت واش دخلك؟ هضره زوج، راك ساكن في الترنيت، انا دوك نجاوبك. لكن قبل ما نجاوبك خليني نسألكم انا، واش من الميزان اللي به تحسبوا الرجال؟ بالمتر المربع في داره، ام بالرصيد في حسابه، ام بما يحمله في قلبه؟ وأسفاه على عقل يرى المادة ولا يرى القيم، وأسفاه على إنسان يقيس الكرامة بالمتر والدينار، وأسفاه على من نسي أن أعظم الرجال التاريخ خرجوا من أفقر البيوت ودخلوا إلى أروع الصفحات. أنا ساكن في الترنيت، نعم، أقولها ورأسي مرفوع، لأن الجزائر علمتني أن الشرف ليس في الجدران بل فيما يسكن خلف الضلوع. حتى وإن باعدت بيننا السبل وسكنت في الترنيت ظهرا، ستبقى الجزائر هي النبض التي تسكنني لا التي أسكنها. سأبقى ذلك الجزائر الذي ينمو الوطن في أحشائه، فإن جعت أطعمتها بصبري حتى تشبع كرامة، وإن مرضت جعلت من عافية جسرا وقربانا لسلامتها. هي ليست مجرد أرضا أقف عليها، بل هي الروح التي أسترد بها أنفاسي كلما ضاقت بي المنافي. هي تتغذى من إصراري وتتعافى من كبريائي، وكأننا جسر واحد، إذا توجعت أنا نهضت هي شامخة، وإذا ضاقت بي الأرض وسعتني هي بكلمة واحدة، إنها باختصار الجزائر. أيها العاتبون، دعوني أسألكم سؤالا واحدا. حين يأتي يوم الحساب الحقيقي، ليس حساب بنك بل حساب ضمير، ماذا سيقول كل واحد منا؟ أنا أعرف ما سأقول. قلت الحق حين كان الصمت أريح، ووقفت مع بلدي حين كان الهروب أسهل، ورفعت اسم الجزائر حين كان السمات لا يكلف شيئا. نسيتم أن ذات يوم استشهد أبا وأما وأخا وأخت، ونسيتم أن الجزائر لم تبنى بالراحة بل بنيت بالدم والجوع والصمود. واش دارت للجزائر؟ أعطتني ما لا يستطيع أن تشتريه جميع الثروات الأرض، الكرامة. وأنا طريقي واضح بوضوح الشمس، دم أبي عمره ما يروح خسارة، ما تخلم وراه راجل ما يبيعش. الطريق طريق أبي الذي جاهد، وأمي التي غرست في حب الوطن من قبل أن أعرف اسمها. والوطن هو أمي الثاني، والذي يخون أمه
لا تقبله الأرض ولا تقبله السماء. أنا بار بوالدتي في حياتها، فكيف لا أبرها في مماتها؟ وكيف لا أذاد عن حماها وأنا الذي جعلت القلم ينحني إجلالا للجزائر حين ذكرها؟ أنا الذي استنطقت الصمت فأربكت صفوف المتربصين حتى ضاقت بهم سبل الرد، فلم يجدوا إلا التهجم على منبري هذا. لقد أوجعتهم كلماتي وزلزلت كيانهم حقيقتي، فحشدوا منظماتهم وعصاباتهم ليطفئوا نور صوتي. ولكن هيهات، إن قناتي هذه لم تكن يوما للمتعة، بل كانت غرفة عمليات للكرامة. أربكت حساباتهم وكشفت عورات مكرهم، فإذا كانت المنظمات تهاجم بمكرها فإنني أهاجم بحقي، وإذا كانوا يملكون المنصات الزير فأنا أملك العقيدة الوطنية التي لا تقبل القسمة ولا الانكسار. أبطال خرجوا من الفقر وصنعوا التاريخ، يعرف كبار الشعراء والمفكرين الذين يتابعوننا أن أعظم أبطال هذه الأرض لم يخرجوا من قصور. عبان رمضان خرج من الجبال ورسم وجه الثورة. لالا فاطمة سومر امرأة من أرض بسيطة أدلت جيوش فرنسا. مفدي زكريا كتب قسما بدمه فخلده التاريخ وهو خلف القضبان. مالك بن نبي فكر بعقل غير مسار أمة. هؤلاء ما سألهم أحد وش دارتكم الجزائر، لأنهم فهموا أن السؤال الحقيقي هو وش درت لها أنت. خليني نذكرك، الجزائر كلمة لو نحيت لها النقاط رايحة تتحول حرائر، وألجيريا لو كانت تقلبها رايحة تتحول الرجلة. هذا موش زهر، هذا البلاد مكتوب عند ربي باش تكون مفتاح للعالم الجديد. الجزائر لو علم الناس سرها لسبحوا الرب بكرة وأصيلا. أرض حيرت العلماء وأرقت المتآمرين في أسرتهم. وسنة 2027 رايحة تكون محطة انطلاق بإذن الله. اسمعني جيدا أيها المتذمر وحاول باش تفهم هذه الكلمات. يا جزائر، أنت ليس بلدا يرسم على الخرائط، أنت خريطة ترسم في القلوب. أنت لست تاريخا يكتب في الكتب، أنت كتاب الذي لا ينتهي. كي نقرأ في سجلاتك هذا فدائي وهذا مقاتل وهذا مجاهد وهذا شهيد، أشعر أني جبان وأتحسر على زماني. كنت أتمنى لو خلقني الرب فيه كي أرفع السبابة وأصرخ بكل قوة الله أكبر وأن تحيا الجزائر. كانت هذه أمنيتي، لا مال ولا ذهب ولا قصور، بل أقاتل في سبيل الله باسم الجزائر. أنا لن يجف قلمي وسأحارب بكل قوة حتى ولو كلفني ذلك السجن. أطلب من القيادة العليا وعلى رأسهم السيد عبد المجيد تبون، اضربوا بيد من حديد، افتحوا تحقيقات، أطلقوا أشبال الأمة ليحموا هذا الحمى. نحن نثق في سلك الديارس، خليهم يتوغلوا في المؤسسات البلديات والدوائر، خليهم هما أهل ثقة وكفاءة عالية. وأسأل كل من يشاهدني سؤالا واحدا، بيت معاك الليلة، واش خليت من بعدك؟ واش قدمت للجزائر؟ إذا أذن المؤذن ونادت الجزائر فقوموا وموتوا على كلمة التوحيد. فالجزائر منارة الإسلام، إذا ذكرت الجزائر فارفع رأسك فإنها كرامة الأمة. تحيا الجزائر، عاشت الجزائر والزمن بيننا. تذكروا كلامي هذا جيدا. ما تنسوا تبارطاجيو الحلقة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.